بحال عطيتو فحال. ما شاء الله. ياك كاين شي صالح ولا كاين شمال لا والو خويا. ياك. هلا. السي عبد الحق تا هو راه كيجر معاهم. تبارك الله على السي، نهار زين هذا. اذا لحظة تتويج الاخوان ديال الكساف الذكي. خويا عبد الحق. نعم خويا. نهار كبير هذا نشوفوك. محمد، والله الا شوف، انا اللي بغيت نشكرك على ذاك الطريق، ديك التطوع اللي مشيتي للمنطقة ديال المحره الحاملة ودرتي ديك التغطية ديال ذاك السيد اللي نفقوا ليه ازيد من 60 راس ديال الاغنام. كنشكروك بكل صراحه، والله الا حمرتي الوجه للصفحات. سي عبد الحق. نعم خويا. بحكم التجربة ديالك ككساب وعندك يعني خبره مع هذه الامراض وهذا، كيبان لك هذاك داك الوفيات، اشنو السبب اللي كيبان لك انت من خلال التجربة ديالك؟ التجربة ديالي ما كاين لا خبز لا l'ensilage. هذيك الدريه. الريه. الريه صافي، يمشي يقضي واحد ال vaccin وياخذ شي بيطاري ويجلبها وان شاء الله غيجيب الله الشفاء. غيجيب الله الشفاء. بالتجربة خويا محمد. رغم ان القطيع يعني كيزيد يمرض يوميا. يجلب، الا ما جلبش راه غيبقى يدعي على يدك القطيع. ما كاين لا خبز لا لا l'ensilage لا. l'ensilage ما خداماش النعجه. انتم ما كتوكلوش. ما نوكلوهاش، ولكن هذيك الريه. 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 ولد بابا علي. حنا جينا عند صالح اسين، خلينا في الايجابيات. فين هو السي صالح؟ فين هو صالح اسين؟ ما كاينش. كاين خو، كاين خو. اه جا السي صالح. تعال صالح، لا ما يمكنش. هذا صالح، شوف، رجل طيب هذا في الخلفيه. طيب. بن صالح. وكي غيدوز اليوم مازال المرشمش. كيتقدى في حوله من عند الكسابه ديال بني مسكين. كاملين. كاملين. راه في حوله تبارك الله عنده واحد، شحال من فحل عندك صالح؟ اربعه. لا، الفحول اللي يجيب اليوم ثلاثه، حتى الفحوله كاملة. كامل. حوله 10، جايب 10، بيعهم كاملين. كلهم بيوعين. بيعهم في الدار. يعني جاي غير يوشم. جاي غير وشم. وانت خديتي من عنده شي حاجة؟ خديت من عنده هذا. هذا لا هو ماشي خديت من عنده. تبادل. تبادل. ما عندي فحال عطيته فحال. ما شاء الله. ياك كاين شي صالح ولا كاين شمال لا والو خويا. ياك. رشم من عندي حولي، رشمت من عنده حولي. شنو هما المميزات اللي شفتي في هذا الحال باش تاخذوا مع صالح؟ هو اللم اللي عنده، النعاج اللي عنده. كاين القدر. كاين القدر. وقد ما وحنا خصنا نخدموا على القدر، كاين القدر، وقد ما بدلنا الدم مزيانه. سي عبد الحق، شفناك يعني بمجموعه التجمعات لا تكل ولا تمل. لا. شنو منين جبت هذه القوة؟ حتى نهار 17 2. قلت ما نبقاش نديماري. تبارك الله. خويا مجيد الجماعه. تحية خويا تحية مجيد. الكسابه كاملين. تحية للكسابة. الكسابه ديالك. ديال التجمع بن مسكين كاملين هنا، كاين بحوحي، كاين يحيى، كاين منافع، كاينين القنوات ديال هنا، كاين كلشي. كتجمعوا كاملين ولا؟ كاملين. راه موسم هذا خويا، واش موسم ولا لا موسم اخويا عبد الحق، وتحياتي لك. هذا هو جروا قدوا معنا نشوفوا، تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. هذا باه ديالي. بواه. والام ديالو خويا صالح ديال المسيد ولا ديال المسيد تقريبا، يعني علاش خدم، فهمتي؟ الام ديال هذا ديال مجيد الجماعة ولا ديال ايت المجروح. خدم على الخدمة ديالنا السي صالح وكيليسي معاه انا. ميصل من عندنا. الحوليه. الحاوريه، مادي من عندي الحاوريه. والفحل. هذه الفحوله. ومادي مع عندنا العاود. تبارك الله على السي. الرقم ديال الهاتف ديالكم؟ 0661 24 03 35. تبارك الله عليك، شكرا لكم. راه من اطيب خلق الله اللي عرفتهم انا في المنطقة ديال فقيه بن صالح. بكل صراحه. تبارك الله عليك السي عبد الحق، شكرا، تبارك الله ما شاء الله. العشاقة عباد الله. تبارك الله باش. كبير ها خويا العشاقة. هز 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 هز. انت خويا. زيد عندنا السي عبد الحق، زيد عبد الحق درب غلف. انت خويا شيه. تبارك الله. انت خويا. سي عبد الحق. نعم استاذ. هذا الفحل شنو القصة ديالو؟ هذا خويا جيت ناخذ الحولي ديال ذاك العام. مشيت ناخذه من عند عبد الرحيم. عبد الرحيم فافا. كي كيرتي. تنعطيه التحية من هذا المنبر. جيت لعندو ندي الحوليه ديال العيد. هو يقول ندخل البلاصة ديال الولادة. يلا تزاد. عنده شي 5 سيمانه. وانا نقول ليه عبد الرحيم. قال لي هادو. جروا جروا شوية يبان. زيد. نجرو. زيد زيد زيد. وانا نقول ليه عبد الرحيم. بلاتي، قال لي عبد الرحيم. قال لي هاد الحوالات زادوا. كاين شي 30 الغو. هو يقول لي يا عبد الحق ها هو حولي، داني لواحد الحولي. ولكن رب طالب احسن من استاذ. ويبان لي هاد الحولي بوحدو مركون وفيه ديك الكمامة طالعه والصبابط مقادين القرون خارجين مزوقين. يعني في كاع ديك السلالة ديال هذا. هي هذيك لابا عبد الرحيم، الا كنتي عزيز عليا خلي لي. عطيني هاد الحولي. عيط عليا، عيط عليا. متصدق المهدي. قال لي لا راه واحد الحولي خازني لك. راه هو تيتزاد نهار على نهار. قلت لي لا، الحب ياتي في النظرة الاولى. صافي وبقيت غادي معاه. مرة في الشهر، مرة في شهرين، تنجي من درب غلف. تنضرب عليه. حتى لتادله. تنضرب عليه 400 كيلومتر في السيمانة. باش بقيت يشوفوا. باش نشوفو. تنخلي كل شيء عرض الحائط وتنجي نشوفو. السردي. وبقيت تيزورو، معاه، بقيت تيزورو. معاه، بقيت معاه. تا جا هاد النهار ديال الوشم. اري ديال الرشيم. جا هاد النهار ديال هزو هزو. الرشيم. جرو زيد. وما دانيش البارح نعس بالليل. ومشيت للحمام وحسنت، نقول لا لبس هاد القميجه، لا نحيد ديك القميجه، لبس هاد الصفر، لا اليوم نلبس الابيض. عرفتي بقيت مضاربة مع الحوايج هي هذيك وانا نجي. دوزات الجمعية المغربية لتربية الماعز والاغنام اللي عندها الخير وعندها حتى هي الخير بالدرجة الاولى باش وصلوا لهذا الخير. ثم هادشي كانوا متبعينه. جاو ها هما كاينين خوتو بحال دابا هذا طلع هذا premier. هذا premier، هذاك premier، هذا premier. هذاك سوبر، راه اللي مليح. فيناو؟ داك اللي مليح، سوبر. بالحمر. سوبر. سوبر. زيد هذا. وديالي مسبوق بالحمر. سوبر. هو سوبر. الله اكبر. راه انا سوبر. الله اكبر، تحية لك اخويا عبد الحق. ولكن بلاتي غنخسم. قول. شي هاد الغنم الا بغيتيها كتبغيك. تبغيك وتعطيك. هيك. الا ما بغيتيهاش غمض عينيها وتمشي تزيد. قال لك واحد المثل الغنم تتعمر الخيام ولا تتخلي الخيام. وغادي نختم لك بجوج د الحوايج: لا اله الا الله محمد رسول الله، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليك، تحية لك خويا عبد الحق. سيدي محمد. سي يحيى. الله يبارك فيك. كي جاك التجمع اليوم؟ اللهم بارك. خيرات. تبارك الله خيرات، والكسابه راه ضاربين تماره. والحمد لله. اش غنقول لك؟ الكسابه راهم رغم الجفاف، رغم الظروف، رغم كيشريو في الفحوله. نطلبوا سيدي ربي الله يسهل عليهم. امتى غنشوفوك تا سي؟ ان شاء الله نهار 14 جوج. لا لا، امتى غنشوفوك المشاهدين؟ مرحبا. في مقاري. في مقاري. موعدهم شي حاجة سي يحيى؟ موجود الخير ان شاء الله. كاين الخير. نطلبوا من الله. حنا شوف تيقول لك كل جدي عند مو غزال. كل جديد عند مو غزال. يعني وانت راه بوجهة أنا الغزلان ولا داك- بوجهة الغزلان؟ مو شوف راه مني قلت لك كل جدي عند مو غزال، يعني انا راه تنوجد تنعيه ونقول هذا الشيء راه غزال. ولكن راه مني تيجي واحد السيد هو تتبان ليه غلمي انا في الشكل والاخر تتبان ليه غلم الاخر في الشكل. راه هي هذه كما تيقول لك، قال لك من الشي للشي. من الشي للشي. ماشي بحال بحال. انا راه تبان ليا كاملة غزال. ولكن راه تيجي السيد الاخر وتتبان ليه خاصك شي حاجة ولا ناقصك شي حاجة. بحال مثلا انا البارح خدت واحد من التجمع بني موسى. اليوم اجي يا سي مصطفى. أجي يا سي مصطفى. مصطفى خاد هذا جرجر. جر. أرنا خاد سي مصطفى. ما قسمش الله خاد لهيه. جا لهنايا وخاد واحد من عند السي الداخي. تحية للداخي. جرينا من عنده الحولي، قال لك صافي جروا ما نديروش الثمن، سيروا الله. سيروا. إيه. اللهم سي مصطفى اليوم خديتي فحال من عند داكي. ان شاء الله باقيين يلاه خدنا، مازال الثمن ما درناش. انتم ما كتاووا ولا ما كتاووش؟ ما كنتاواو كاع. صاحبنا جر. هذاك السيد صاحبنا. هو مادام قال لك جر الفحل الا هو عارف اش كاين. ما خلاش لك فين دوي. جروا نشوفوا ولا. تبارك الله ما شاء الله، هذا هو اللي غيخدم به ان شاء الله. الناجح. هيا الناجح مصطفى، اللهم بارك. قاد لي راسو تبارك الله ما شاء الله. سوبر. واثنين. سوبر. زيد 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 زيد. تبارك الله. اللهم بارك وزيد في ذلك. الله يكمل عليكم بالخير، الله يكمل عليك السي الناجح، سي عبد الرزاق، السي يحيى، تحياتي لكم جميعا. السلام عليكم. تبارك الله على السي نهار زين هذا. اذا لحظة تتويج الاخوان ديال الكساف الداكي. السي عبد الحق تا هو راه كيجر معاهم. لا.